السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. والاقتراح ديال اليوم غنشارك معكم هذه الحلوه ديال الطلبو. كلشي تيحماق عليها عندي، تتجيب واحد الشكل اللي واعر بزاف كيف شفتوا معايا. الا ما كانتش تخرج لكم وتتصدق لكم بهذه الطريقه هذه، ضروري تتبعوا هذه الوصفه. غنعطيها لكم مضبوطه ولو تكون اول مره غتجيكم هكا وحسن كاع. هنا كل ما احتاجيت 250 غرام ديال الزبده، واحد رشيشه صغيره ديال الملحه، و150 غرام ديال السكر كلاصي. بالنسبه للعبارات هنا تقدروا تعبروا بالكاس ديال العنبه، راه تيوزن 150 غرام. زدت عليهم الفاني تقريبا هكاك 8 غرام، اولا الفاني سائل اللي كنديرو ولا نسمو باللي بغيتو. هنا طحنت كل شيء مزيان في الهاشوار. فهاد المرحله راه تتسهل عليا الخدمه، ومن الاحسن ديروها ما تخدموش بيديكم، وراه تتساعد في الوصفه باش تنجح لكم ديك العجينه اكثر واكثر. هنا زدت 150 مليلتر ديال الزيت حتى هو بالعبار ديال الكاس ديال العنبه، وواحد الحبه وحده ديال البيض. وغادي نحاول نطحن هنا كل شيء مزيان يولي داك الخليط على شكل كريمي. فهنا كيف شفتوا تقدروا تعبروا بالميزان، او الا ما كانش عندكم الميزان خذوا غير الكاس ديال العنبه، راه تيوزن 150 غرام بالضبط. وهنا بعد ما تطحن داكشي كلشي مزيان، المهم خاصني نوصل لهاد المرحله هذه اولا لهاد النتيجه هذه في الاول ديال المرحله. صافي هنا غادي نفرغ كلشي في هاد البول، عاد غادي نكمل بيدي. الا ما كانش عندكم الهاشوار تقدروا طحنوا حتى بالباطور حتى هو تيطحن مزيان. المهم ديك الزبده وداك السكر، يعني كاع دوك المكونات الاولين خاصنا نوصلوهم لهاد المرحله هذه. وزدت هنا 2 المعالق كبار ديال كريم باتيسير، الا ما كانش تقدروا تعوضوه بالنشا. درت عليهم واحد الكيس ديال الفلون ديال الشوكولا، 2 المعالق عامرين مزيان بومبي ديال الكاكاو المر، يكون شي نوع زوين باش تجيكم النتيجه زوينه، و10 غرام ديال الخميره ديال الحلوه. ودرت هنا كاول دفعه ديال الطحين درت 400 غرام بالضبط. وصافي هنا غادي نبدا نجمع. هنا غير بالاطراف ديال الاصابع حاولوا ما تدخلوش الكف ديالكم باش العجينه ما تسدلك، تطلق ليدام ديالها وتصدق هازه لكم اكثر من القياس ديال الطحين اللي انا غادي نعطيكم في العبارات. هنا بالنسبه للبنات اللي تيسولوني على الحلوه ديال البوق باش من نوع ديال الزبده تنخدمها، انا في غالب الاحيان تنخدمها بنوعيه اللي تتكون من اصل حيواني. تقدروا تخدموها حتى بالمارغرين، ما كاين حتى شي مشكل، غير هو راه تيختلف واحد شويه المذاق. يعني المذاق تيجي على حساب الزبده اللي تتكونوا استعملتو. الا كان المذاق ديالها زوين كونوا اكيدين حتى النكهه وداك المذاق ديال الحلوه راه تيختلف. وهنا الكميه اللي عندي ديال الطحين فراني قسمتها لدفعات ودخلتها هكا شويه بشويه. انا تندخل وتلم في ديك العجينه، ما تنديرهاش دقه واحده. بالنسبه للعبار ديالو راه زدت معايا 850 غرام بالضبط ديال الطحين. المهم العجينه خاصها تجينا على هذا الشكل هذا، فاش نجيو هكا نجمعوها راه تتكور بكل سهوله. وفاش هكا تنجروها بصبعنا ولا تنضغطوا عليها راه تتكون رطبه، وفي نفس الوقت راه ما تتكونش تلصق في اليدين. المهم على هذا الشكل هذا اللي تتشوفوا معايا في الصوره. صافي هنا جمعتها وغطيتها بواحد البلاستيكه باش هكا ما تنشفش. والبوق اللي غادي نطبع به فهو هذا. بالنسبه لهذا البوق بزاف ديال الاخوات سولوني عليه، فهذا البنات راه ماشي ديال الحلوه، راه غير ديال الكريمه. تنخدم به هذه الحلوه هذه صراحه تيعطيني النتيجه مخيره، وتيعطيني حتى داك الشكل تيجي موج تيحمق. المهم شوفوا معايا الطريقه ديال الخدمه ديالو. صافي هنا تندير فيه العجينه وتنحاول هكا نضغط مره واحده باش ديك العجينه ما تجيش هكا مقطعه. انا تنضغط على العجينه تنحاول هكا ندير دوك التموجات باش هكا تجي ديك الحلوه بحال الا مشاكه. المهم بحال المخ فاش تتلصق اولا القرقاعه تقريبا انا تجيني تتشبه لهاد جوج ديال الحاجات، المخ والقرقاعه. المهم كملتها بهذه الطريقه هذه. وبالنسبه للعجينه الا ما بغيتوش هكا ديروها بالكاكاو وتجيكم هكا قهويه، تقدروا ديروها بلا كاكاو. ولا بغيتو تجيكم بيضه راه فايته حاطه لكم الطريقه ديالها بيضه ديال الجنجلان. الصراحه تجي تتحمق بزاف. الا بغيتو تجربوها غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف حتى تشوفوها. ولا بغيتو حلويات اخرين ديال البوق، العشاق حلويات البوق راه عندي في القناه بزاف ديال الحلويات حتى تشوفوهم وجربوا اللي بغيتو منهم. وما تبخلوش عليا من لايكاتكم. هنا بعد ما كملتها شوفوا الشكل ديالها كيفاش يخرج، راه غير الشوفه باقا انا ما طابت ما والو. والله فيها واحد الريحه فنه تتحمق ديال داك الكاكاو ديال داك فلون ديال الشوكولاط. المهم تتكون زوينه وراه تتبقى بنفس الطريقه حتى وهي طايبه. بالنسبه للطريقه ديال الطياب اللي حتى هي تتبقى مهمه، شعلت الفران على 200 درجه حتى سخن تماما،
موراها نزلت الحراره ل 170 درجه صافي ودخلتها طيب. المهم شوفوا معايا فين حطيتها وخليتها شاعل في الفوق وفي التحت وطيبتها دفعه واحده تقريبا تاخذ ديك بين 15 حتى ل 20 دقيقه صافي راه تتكون واجده. هنا غير ما تغفلوش عليها بزاف، لا تمشي تحمر اكثر من القياس لحقاش ما تيبانش فيها اللون ويجيكم المراره ديال الذوق ديالها. وشوفوا معايا هنا فاش خرجتها، شوفوا الكميه تبارك الله اللي تتعطي، راه تتعطي الخير والبركه. وشوفوا الشكل ديالها كيفاش تيبقى، راه ما تيتقلص الحجم ديالها، ما تيتنفخ على هذا القياس نهائيا، تتبقى كيف ما هي، كيف ما ترشمات كيف ما تتخرج، ما تيتبدل الشكل ديالها بالمره. وهنا باش غادي نلصق درت هنا غير الشكلاط ابيض صافي درتو في البوش نيشان، قطعته ما زدت ليه لا زيت لا حتى شي حاجه، قطعته ودرت البوش هكا في الماء سخون صافي حتى داب ولا هكا على شكل كريمه. عاد لصقت به باش هكا نتفادى بلا ما يبقى سايح ليا مع الجناب وتجي ديك الحلوه ما متولاش وتجي هكا مقطره. المهم وغادي نكملها بهذه الطريقه هذه باش لصقت. انا الصراحه غير وريت لكم هكا، اما من بعد راه ستفت الحبات صافي ودوزت عليهم كل حبه درت فيها شويه حتى من بعد عاد لصقتهم، درت وحده فوق وحده. صراحه هذيك الطريقه راه عمليه بزاف. وهنا فاش نجي نلصقهم حاولوا بما امكن تعزلوا الحبات اللي ماشي قد بعضياتهم، حيت راه ضروري هكا فاش نجيو نطبعوهم ضروري ما تقدر هكا وحده تفاوت على وحده ولا تجي وحده كبر من وحده ولا وحده شويه رقيقه وحده شويه غليظه، تيبقى على حسب كيفاش طبعناهم. المهم غير هكا تنحاول نعطيكم التفاصيل ديال الوصفه اكثر باش تجيكم هكا مضبوطه وحتى الحبات يجيوكم زوينين. المهم انا هنا راه تنحاول نعزلهم وكل وحده تنديرها قد وحده، ولكن صراحه كلهم تبارك الله جاوني قياس واحد وحجم واحد. صافي هنا الا ما بغيتوش تلصقوهم بالشوكولاط ابيض تقدروا ديروا الكراميل تيجي زوين بزاف هاد الوصفه هذه، اولا الشوكولاط كحل. انا هنا فضلت ندير الشوكولاط ابيض باش نهرس داك اللون، وما بغيت الصراحه ندير الكراميل واخا عندي قلت بلاش ما نديرو باش يجي هكا اللون الابيض مع هاد اللون ديال الكاكاو يعطي واحد النظره اللي زوينه. اما الصراحه الكراميل راه تيجي زوين وبنين بزاف هاد الوصفه. وهنا فاش كملتهم شوفوا معايا راه دغيا تجمع راسها دغيا تيلصقوا وتيبقاو محافظين على الشكل ديالهم. وتتكون هذه هي الوصفه ديالت اليوم، وهذا هو الشكل النهائي ديالها. وها علاش قلت لكم راه تجي تتشبه المخ بهذيك التشعكيكه وبهذيك التموجات ديالها اولا القرقاعه. المهم سميوها اللي بغيتو، سواء حلوه المخ ولا حلوه القرقاعه. بصراحه اي سميه من هادو راه جايه معاها نيشان تبارك الله. وصلت على النبي راه تتلوح كميه كثيره. الا وصلتوا معايا لهنا ما تبخلوش عليا من لايكاتكم وتعليقاتكم باش هكا الفيديو يوصل للناس كثر، والناس اللي ما تصدقش ليهم هاد الحلوه يجربوها بهذه الطريقه باش تصدق ليهم ان شاء الله. وتيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. راه تجي تذوب في الفم هكا فاش تجيو تعضوها وتاكلوها تتحسوا بديك القرمشه. اما فاش توصل لسان صافي راه دغيا تذوب. المهم راه زوينه، نتمنى تجربوها. اكيد غادا تصدق لكم بهذه الطريقه وبهذه العبارات اللي عطيتكم اللي راهم مضبوطين وهما باش نخدم دائما. لكن كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. السلام عليكم، خليتكم على خير.